أسماء سورة القرآن: الفاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، الرعد، إبراهيم، الحجر، النحل، الإسراء، القحف، مريم، الطه، الأنبياء، الحج، المؤمن، النور، الفرقان، الشعراء، النمل، القصص، العنكبوت، الروم، اللقمان، السجدة، الأحزاب، سباء، فاطر، ياسين، الصافات، الصاد، الزمر، المؤمن، فصلت، الشورى، زخرف، الدخان، الجاثيات، الأحقاف، محمد، الفاتح، الحجرات، القاف، الزاريات، الطور، النجم، والقمر، والرحمن، الواقعة، الحديد، المجادلة، الحشر، الممتحنة، الساف، الجمع، المنافقون، التغابن، الطلاق، التحريم، الملك، القلم، الحاقة، المعارج، النور، الجن، المزمل، المدثر، القيامة، الإنسان، المرسلات، النبأ، النازعات، عبس، التكوير، الانفطار، المطففين، الانشقاق، البروج، الطارق، الغاشية، الفجر، والبلد، والشمس، والليل، الضحى، الشره، التين، الألق، القدر، البينة، الزلزلة، الآديات، القارية، التكاثر، العصر، الهمزة، الفيل، القريش، الماءون، الكوثر، الكافرون، النسر، والمسد، والإخلاص، الفلق، والآخر، والناس. سورة القرآن.